شركة رائد للهندسة الصناعية تقدم لكم خامات مطلايز. تقدمها الشركة سمكات مختلفة، تقدمها عبارة عن شيت زي كده أو أكياس سوفليه أو عادية، أو بتقدمها رولات. خامة بتتميز إن هي تقبل طباعة، تستخدم في تغليف جميع أنواع الحلويات، حلاوة البار، البسكوتات، منتجات كتير بنغلف بيها خامة المطلايز. خامة بتقبل اللحام على مكن اللحام اليدوي، أو بتركب نظام رولات مطبوعة أو سادة على المكن اوتوماتيك بتقوم بتعبئة والتغليف. النهاردة هنلحمها على مكنة اللحام اليدوي موديل 301 اللي بتقدمها شركة رائد للهندسة الصناعية. عندي جنبين، جنب بيلحم وجنب الخارجي. نحط الطرفين على بعض، نحطهم على المكنة، نقوم بسحب الكيس، نطلعه من الناحية التانية بعد ما يتم اللحام. بلحم الجنب التاني، هو كده بقى كيس ممكن احطه في المنتج او الحم الجنب التالت كشكل فقط. ادي شكل اللحم بتاع الجنب التالت كده اتعمل معايا كيس، بحط فيه المنتج وبعد كده بلحمه، او بيركب زي ما قلنا رول على المكن الاوتوماتيك، وهي بتقوم تحويل الكيس وتعبيه وتقفله. خامات المطلايز مقدمة لكم من شركة رائد للهندسة الصناعية. شرح مهندس أحمد حسن، مدير فرع مدينة نصر.